أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. إذا السماء انفطرت. ما شاء الله. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. بارك الله في عمرك يا باني. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا
الإنسان ما غرك بربك الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله، أحسنت أحسنت. اللهم زد يا شيخ، حياك الله، حياك الله. بارك الله في عمرك وحيا الله. ما شاء الله، جميل جميل، ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا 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 بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا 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 بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله أحسن يا شيخ. ما شاء الله حياك الله. الله أكبر ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. والأمر يومئذ لله. والأمر يومئذ لله.
وما هم عنها بغائبين. ثاني شيخ صلاح، ثاني شيخ صلاح. وما هم عنها بغائبين. شباب انت شيخ صلاح. وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. والأمر يومئذ لله. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. كيف ممكن اول عنتر وبعده شيخ صلاح؟ عنتر مات شيخ صلاح ايام. كيف ممكن؟ والأمر يومئذ لله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى.
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله كيف حالي ما شاء الله نصر عليك احسن الله جهودك اللهم صل ما شاء الله ما شاء الله إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ما شاء الله ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أحسنت جميل جميل. الله يفتح لي قبل الله جهودك. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضيلة اللهم زد فضيلة. ما شاء الله ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. شيخ الطاروتي شيخ صلاح شيخ أنت كيف ممكن شيخ متولي. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم.